اللهم يا رب افتح علينا أبواب الأرزاق من أوسعها وأسرعها وأنظفها وأطيبها وأتقاها وأنقاها وأسهلها. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان حراما فطهره، وإن كان معسرا فيسره، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قليلا فكثره، وإن كان كثيرا فبارك لنا اللهم فيه، وإن كان معدوما فكونه. رب اغفر لي وهب لي ما لا يحصى عدده ولا ينقطع مدده ولا ينقضي عجبه يا رب العالمين. ربي لا تجعل حاجتي إلا عند خيار خلقك يا أرحم الراحمين.